شلونك معلم؟ اهلا وسهلا. اسم حضرتك؟ هيثم. انا محمد، عايش أهلا الاسامي. وسهلا. هون عندي الورق كله مختلف. نعم. تمام؟ الورق كله عندك ورق مختلف. هلا انا بدي ادير الورق على هالطرف، بدي اقلب كارت واحد بس، تمام؟ نعم. بدي اقلب كارت واحد بس وشو مكمل خدعة بس. صور يا حجي صور. تمام؟ انا قلبت كارت واحد بس، قلبته على القفا. نعم. بدك تقطع من اي مكان بدك اياه. من هون شو بنحط الورق هيك. هلا انا افتح الورق، اول كارت مسكر رح يكون كارتك. نعم. تمام؟ افتح الورق. معك، تعال جيب لنا صحن. هاي جيب لي صحن. اول كارت مسكر، بدي اياك تشوفه بدون ما تقول لي عليه. تمام؟ تمام. فرجيها الكاميرا. استنى. تمام؟ الكارت هلا فيك تفرجيني اياه عادي، فينا نفرجي الكاميرا. الكارت ايش طلع؟ تنت الديناري. انا بتعرف ايش كنت قايلة بالكارت من الاول؟ انا بعرف بشيء بدك تختار بنت الديناري. لا. او اي كارت. لا. انا كنت قلب من اول الخدعه، كنت قلب كارت واحد بس، هو كارت يلي شبيهه، ما في اي كارت، انا كنت متوقع انك بدك تقلب هذا الكارت. صح. ايش رايك؟ مظبوط مظبوط صح. نظامي؟ نظامي 100%. اعطيني رايك الكاميرا. والله يعني مظبوط.